صار وصال نعطي صبرا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال نعطي صبرا. مرحب مرحب يا هلال. أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي رحمة. Audio Jungle. وهنا كيف ما شفتوا هذا هو الفطور ديالنا، شاركت معكم الفطور. درت هنايا الشوربة ديال champignons بالكريمه، درتها. الا بغيتوها قولوها ليا نعطيكم الطريقة ديالتها. انا كيف ما قلت لكم راه عارفين السربه داكشي كنقادو باش انني نلحق. هنا درت بسيطيلات صغيورين هكا ديال الدجاج، غير الدجاج والبيض، حيتاش الدكتور ما كيبغيش. هنا قلت لكم هادو البسطيلات درتهم هكا، وهنايا هكا صغيرين بحال هكا، درتهم غير بالدجاج والبيض يعني وسيتهم واحد شوية، حيتاش الدكتور راه كاين عارفين ما كيبغيش اللوز ولا اي حاجة مع شي حاجة حلوة. المهم دايرة بالطريقة ديالتي للدكتور. وين البسطيلة؟ اسمعوا وين البسطيله، وين البسطيلة؟ وهنايا درت خبيزات هكا معمرين بالكفته والفرماج. والاخرين معمرين بالطون وشوية تاع البصله مشلضه وشوية ديال الزيتون، درتهم هكا صافي. والشربه ديالنا وكويس ديال اتاي والعصير صافي. هذه هي الطبيله البسيطة ديالتنا، يعني درنا حاجة خفيفة اليوم وقلت نشاركها معكم. بما نشوفوا شنو غادي نديروا، الا درنا شي حاجة مورا الفطور راه غادي نشاركها معكم. وديك الحالة ديال خشخش ولا خشخش بطريقتي. كلهم إن البسطيلة. انا بحبها هكا. أنا داكشي قلت لهم، بحبها باللوز والسكر والحاجات اللي هي يعني سمعتو؟ ال traditional، يعني ال traditional بتاع البسطيله. سمعتوا الدكتور؟ أنا بحبها هكا. ما كيبغيهاش هكا. البسطيله. ندور الكاميرا عندك يا دكتور. لا روتيني يومي. ده عايز كتشوف عادي يا سعد الدكتور. وكيف ما قلت لكم الخبيزات عمرهم ليا الدكتور، هو اللي عمرهم ليا صافي. وديك الحالة اللي درت بطريقتي، يعني هي تيقول لها خشاشع ولا خش ولا ما نعرف سميتها. المهم انا درتها بالطريقة ديالتي، راه ساهله بزاف بزاف ما كتاخذش الوقت، راه كيما شفتوا الطريقة غير خليتها لكم. المهم نكملوا الفطور ديالنا. هو في خشخشه كمان. خشخشه ولا ما عرفتش شنو سميتها. المهم انا درت لها بالطريقة ديالتي. درت حلو كمان. درت تحلية. اسمع ايان، ايه عشان كده لقيت يا ايان بياكل هرنيس. شفت بقى. شكل في حاجة قوية بقى. شفتي بقى صافي. يلا نكملوا فطورنا ونشوفوا الا كاينه شي حاجة غادي نعاودوا نرجعوا لكم. ما غاديش نقول لكم ما تنساوش ال like وال share و subscribe، تنعاودوا نرجعوا لكم هنا فات الطلعات هادو. يلا نكملوا فطورنا ونتلاقاو ان شاء الله، وبصحه حتى نتوما فطوركم. ودابا كيف ما شفتوا شنو اليوم دايرة لكم فيديو بلا ما تشوفوني لا انا لا الدكتور. دابا ملي شفتوا هذه هي التحلية اللي درت. المهم هي سميتها خشخش، ولكن انا بطريقتي يعني بابسط ما يكون، ما محتاجاش بزاف المكونات كيف ما كتشوفوا. انا منتظر زيكم اشوف ايه الخشخش ده. هما كيقولوا لا الخشخش، ولكن انا درتها بالطريقة ديالتي، يعني ماشي الخشخش ولكن بحالها. يعني الواحد الا بغى يديرها وما عندوش المكونات كلهم عنده في الدار، يعني ديك الساعة متشهيها وباغيها، فانه ممكن انه يديرها بهذه الطريقة هذه، وفي نفس الوقت يعتبر نفسه انه داير الخشخش. هذه راه ديك هي الشعرية بحال تاع السفه، وحمرتها مزيان وعطاتني بحال هكا، حيت الشعرية ديال الخشخش ما لقيتهاش في السوبر ماركت اللي حدايا، ما لقيتهاش عنده، خاصني حتى نمشي للسوبر ماركت الكبير. فقديت بهادي وزينتها بشوية ديال شنو سميتو؟ ال pistachio. ال pistache. وزينتها هكا بشوية ال pistache وصافي. دابا غادي نقطعوها ونشوفوا الشكل ديالها كي داير والمذاق كي داير. ايوا كيف ما قلت لكم دابا غادي نقطعو. قلت للدكتور قطع، قال لي لا قطعي غير انتيا. انا عايز اسمع وهي بتعمل خشخش، هي تقريبا عشان كده سموها خشخش صح؟ والله ما نعطيك خبر اسمها خشخش. المهم نقطعوها. انا ما عملتش خشخش، كنت متخيل ان هي هتعمل خش خش. اي قلتها. ايوه اي قلت خشخش. والله الا الله يعطيني الصحة وصافي. لا خشخش فعلا. والله زعما انا زعما انا ويلي لي انا قلت خشخش. واعذرونا اليوم يا جماعة ان احنا مش طالعين لكم يعني بوجهنا كان شوية. ما غاديش نقول لكم النهاية في هذا الفيديو، فغادي نخلي لكم النهاية حتى الغد اللي ونديرها لكم باش تشوفونا، حيت هذيك صغيرة سعادة الدكتور، هكا هذيك كبيرة. ايوه هذيك كبيرة. احبك وانت حقانيه، بلاش الظلم اللي انت فيه. لا ما نعطيكش انا الظلم، نسبقوا ايان هو الظلم الاول. ظلم. لا سبقوا ايان اللي دوقها الاول، كتزينه هو هذاك ما كتزينه. المهم سبقوا ايان هكا ايان دوق هاك. يا جماعة هي شكلها يشهي الصراحة. لا الشكل ديالها زوين الصراحة كيف ما شفتوا. شوفوا من هنايا دايرة الطبقات ديال les biscuits، وشفتوا واحد الطبقة كما شفتوا معايا درت عليها كاكاو. ممكن انكم تغيروا تزيدوا عليها الشوكولات على حسب الواحد اللي عندك في الدار. انا كندير لكم ديما الحاجة اللي انا عندك في الدار وما تكلفش بها بزاف. يلا ندوقوا، نعطيو سعادة الدكتور يذوق. هادي لسعادة الدكتور. هذه للجمهور ولا ليا؟ ليك دابا هادي، حيت انا ما عرفتش السكر داكشي، انا صايبه ما دقت والو. واش ناقصه سكر؟ تزيد وحده اخرى تدوق. ديال الجمهور بقى انا اللي هاكلها. ديال الجمهور انت اللي تاكلها. تحفة. زوينة جات. روعه. شفتوا قال لكم الدكتور زاد جات زوينة. ندخل انايا ندير الهجوم ونعاود نرجع لكم. روعه، انا حاسس كاني باكل ايس كريم. لا والله زوينة جات. تحفة، الله يعطيك الصحة. بالصحة والراحة. يلا ندوقوها وندوقها انا يا دكتور دقه، ندوق وناكل نعاود نرجع لكم. خليكم معانا. ايه ايه تعالي، ايه الحالة دي اللي في وشك؟ اش كدير؟ فضحتينا في السوبر ماركت، كيجريو علينا الناس. غير غيجرب علينا. شوف بديتي الحالة. ها هو شنو درتي؟ شوفوا الولد الدكتور داير شنو داير. شوفوا على حاله داير، يجروا علينا الناس من هنايا. نهار المنبر غادي يقول لنا سيروا بحالكم. صافي صافي صافي، باش نرجعو. ايان ايان وين ايان؟ شوف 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 صاحبي صاحبي، اش هادشي؟ عملتي ايه؟ عملتي ايه؟ عملتي ايه؟ شنو درتي؟ خرجناك زعما. مالك اخذ لك حاجة؟ سرق منك حاجة ايان؟ شنو خدا لك شي حاجة؟ مالك؟ فين اي اي؟ اشنو؟ شنو؟ اشنو؟ مالك؟ اش مشى لك؟ ايان اش مشى لك؟ شو خصي بياخذ لك حاجتك، بياخذ لك حاجتك. شو بياخذ لك حاجتك.